الصورة شوفيها. نعم استاذ، هاي. هاي وين الضربة مالته؟ هاي استاذ انا ضربته بالچفچر. بالچفچر. نعم سيد. وبعد؟ بس بالچفچر. هذا الطفل من ظليت تقتلين بيه وتطعنين بيه ما استنجد بيك؟ ما قال لك؟ مو يصيح لك ماما هو؟ نعم سيد. يقول لك ماما لو لا؟ نعم سيد. ليش ما توقفتي عن الضرب؟ وصلتي للموت، خليتي الدود ياكله. زين، وهاي اللي براسه؟ هاي سيدي قلت لك بالجامة كانت مفطورة الجامة مال الباب. ايه. وضربته ضربة قوية وراح عليها، يعني ما كنت انا محسبة انه هو راح يروح على الباب وينشق راسه. بعد شوفنا، خلي تشوف شو مسويه بيه للطفل. هاي هنا انا ضربته استاذ ضربة هماتين قوية يوم الاربعاء، ووقع على الحائط حيل يعني بس من وقع على الحائط رجع بالقاع هم انضرب. هو انضرب؟ استاذ هي من شدة الضربة انضرب ضربتين يعني. هذا التعذيب اللي صاير بجسمه.